ايه الحمد لله رب العالمين، كفو ابني، كفو على العزيمة، والله كفو، ربي يعوض عليك الليرة بألف، بس كان غدا طيب طيب، يسلموا ايديك. عندي شوية ملاحظات هون. بلاها أبي، خلص خلينا مبسوطين. والله غدا محترم. على فكرة أبوك معه حق، يلي راح راح، بس شو بدك بالحكي، تعيش وتعزم. مين طلب كعكة روجيل؟ شو هي أصلا؟ أنا طلبتها، هي كيكة طيبة ماشي حالها، متعود عليها من زمان. متعود عليها؟ علي الحرام أول مرة بتسمع باسمها. ومين طالب ناسي اللي ماك؟ أنا. طيبة طيبة هالأكلة، رز مع دجاج مشوي بالفول السوداني. يا عيني، يعني بالعربي برياني. طيب مين طلب حساء جذور اللوتس؟ شو هي؟ هي تبعي، أكلة صينية لاستعادة نشاط الجسم. مو شايفني fresh؟ فعلا fresh، لا تكون مفكر المنيو تبع المطعم أسئلة وعم تختار الأجوبة حيالله. طيب ومين طلب حساء شو؟ جاز باتشو؟ هي تبعي، منيحة للمفاصل. شوربة العظم بطلت تنفع للمفاصل؟ ضروري حساء جاز باتشو يلي مو معروف أصله من فصله؟ وشو هاي تيرين؟ مين طلب تيرين؟ أنا. هذا رغيف محشي بأنواع مختلفة من اللحوم، أكلة فرنسية مشهورة. ها يعني فطاير لحمة، بس ضروري نورجي حالنا إنه متطورين وبنعرف إنجليزي. الفاتورة طلعت 3000 ليرة وأنا راتبي كله 3200 ليرة. إيه يعني ضل معك 200 ليرة؟ لا، دفعت 100 ليرة للتاكسي يلي جابنا على البيت، ضل معي 100 ليرة. يلا أنا رح وصي على مشروبات غازية لنهضم الأكل، لأنه جهاد معه 100 وعازمنا على مشروبات غازية.